إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. كل وأن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب